عليكم، لاباس؟ كي دايرين؟ شخباركم؟ كي دايرين مع الصيام؟ جيت لكم مره اخرى بشهيوه جديده. اليوم غادي نصايبوا لا باتاشو. كتجي زوينه خفيفه في رمضان، يعني كتعمروها باش ما بغيتو. نبداو على بركه الله. المقادير: عندي هنا 3 ديال البيضات، ياكو 3 ديال البيضات، 120 غرام ديال الطحين، 80 غرام ديال الزبده، 2 معالق كبار ديال السكر ما عامرينش بزاف. عندي هنا 150 مليلتر ديال الماء، ماشي بزاف، واحد شويه ديال الملحه غنديرها شويه. هادو هما المقادير اللي كاينين. نبداو على بركه الله. دابا غنضيفوا الماء، هو الاول غيدفى. المهم نلوحوا عليه السكر. انا اول مره غنصايبهم، يعني غيبدا يسخن شويه وغادي ندير هدايا باش نحرك نخدم. غنضيفوا الزبده، قلنا الزبده 80 غرام بحال هكا. غتبقى حتى كدوب مزيان على هذا الشكل. انا اول مره غنجربهم وغنصايبهم وغادي المهم غادي قلت لكم بان القناه ديالي ديال المبتدئات، يعني انا كنبدي قلت لكم كنبدا مع المبتدئات ديالي. مرحبا بكم. حتى نتوما اللي الا كنتو جربتوا هاد البطاطو قولوها ليا في الكومونتير، قولوا لي واش جربتوها كي جات، وشوفوا تا ديالي كي جات. غتبقى بحال هكا تذوب. عاد غادي نخوي انا الطحين، وهي دابت الزبده. دابا نخوي الطحين، غنبقى هكا كنحركو بالزربه باش يطلق راسو. هانتوما كنتحركو بالزربه على ما يبدا شويه يبرد شويه، يبدا شويه، وعاد ديروا البيض. بحال ما يبقاش هذاك الشيء كله، ما يبقاش. حاولوا تخلطوها مزيان. هانتوما كما كتشوفوا انا ما درتش بزاف، درت شويه. نتوما على حساب قياسكم. هي كتحتاج انكم تخلطوها مزيان، تحركوها مزيان على هذا الشكل. متبقاش فيها داك حتى شي حبه في البيض هكا. هانتوما بحال هكا كتبغي الخدمه في الحقيقه، وكتستمروا على هذه الطريقه حتى كتبرد شويه باش كتقدروا ديروا البيض بحال هكا. شفتوا؟ دابا غندير واحد شويه ديال الملحه، شويه ماشي بزاف، قريصه ديال الملحه، نخلطوا. انا نسيتها في الاول، لكن ماشي مشكل. هكا وكتستمروا على هذه الطريقه هذه. دابا غادي نديروا البيض. دابا غنديروا البيضه ببيضه، ماشي البيض كله دقه واحده. البيض ضروري تغسلوه وغتخلطوه هكا. بقاو هكا، واخا ما غتبان لكم بحال هكا، ولكن راه هي دايره هكا. غتبقاو تخلطوا حتى كتندمج هذيك البيضه. عاد عاوتاني كديروا البيضه الاخرى، كتبقاو على هذا الشكل. دابا درت البيضه الاولى، عاوتاني البيضه الثانيه هكا، وتا هي غادي نشدوها وغنبقاو عاوتاني هكا نخلطوا. اوبس طار لي واحد شويه، ماشي مشكل. هزيتو نقيه هذا. كتبقى عاوتاني تستمروا. هي الحاجه الوحيده اللي فيها صعيبه هي هاد الشيء التخلاط، ولكن ماشي مشكل. كتبقاو على هاد الشكل حتى
كترجع كتشرب داك البيض. هانتوما بدات عاوتاني كتشربو بحال هكا. دابا عاوتاني غنزيدو البيضه الثالثه هكا. البيض كما قلت لكم دائما نغسلوه، وعاوتاني غنستمروا عاوتاني على الخلط ديالها تنساليه. وهكا ولات. هانتوما دابا غادي غنديرها فواحد سميتو باش غادي نصايبها. هانتوما رجعات عجينه رخوه خفيفه بزاف، هي اللي كتحتاج كما قلت لكم انها تكون عندكم كتاف صح مع رمضان ما نقولش لكم. صافي بحال هكا وصافي. من عندي هاد الجيب الحلواني، بغيتكم تقولوا لي واش هذا انا اول مره نستخدم هذا الجيب الحلواني، واش ندير هذا لداخل ولا هذا برا؟ صيفطوا لي وقولوها لي. المهم تكونوا شفتوا الفيديو تكون داز، ولكن ماشي مشكل باش نتعلم منكم حتى نتوما. ها هي لابا ديالي غادي نديرها هنايا وقيلا بحال هكا، حيت ما يمكنش الا درتو هكا اللوب ما غاديش يجي. هادشي اللي بان ليا. نجرب هكا ونشوف، غادي نقطعو ونشوف. وعندي هادي ديال السيليكون غادي نديرهم هنايا بهاد الطريقه صافي. دابا غادي نعمرو في هاد الجيب الحلواني. شوفوا كيجي هاد البطاشو، لا بطاشو الله يخليكم ماشي بطاشو. بسم الله هكا نعمرو كامل هاش الطريقه. نتوما صافي انا دخلتها هنايا كما كتشوفوا درت هكا. ها هي بدات نيت تهبط. غندير شويه بشويه بركه على هاد الطريقه هكا. وعرفتوش كيجيو ما يجيو مزيانين. نعاود بقى بحال هكا كنعاود. هانتوما وحده هنايا، وكنديرهمش كبار بزاف غير صغيورين صافي. كنبقى كنستمر على الطريقه حتى كنسالي. دابا جاو بحال هكا على الطريقه. غادي ندخلهم الفران على 180 درجه ونرجع لكم من بعد. وما عرفتش واش نديرهم هكا ولا ندير معاهم نديرهم بالبيض، ولكن قلت بلاش غنديرهم هكا. اول مره ندير لهم هكا صافي. هكا الغزالات ديالي كيجيو على هذا الشكل، جاو زوينين. هانتوما غنخليهم يبردوا باش نعمرهم، باش ما بغيتو تقدروا تعمروهم شي حاجه حلوه عمروها بهم، لكم الاختيار. انا غادي نصايب لا كريم باتيسير وغادي نعمرهم بها، نتوما كيما وعجبكم. ما كتشوفوا غادي هاد البطاطا غادي نحلهم باش نعمرهم بحال هكا. هانتوما جاو خفيفين في الحقيقه. غنحلهم كاملين باش نعمرهم هكا. هانتوما شي وحدين جاو هابطين شويه مع الفران، حليته هبطوا شي وحدين بقاو طالعين هكا. صافي نحلهم كاملين وغادي نعمرهم بلا كريم باتيسير وصافي. انا حليتهم كاملين. دابا غادي نخلي واحد لا كريم باتيسير تبرد حتى على صايبتها. ديجا شاركتها معكم لا كريم باتيسير، ودابا شاركوني رايكم نتوما، قولوا لي في الكومونتير كي جاوكم. و
وصافي غنخليهم بلاتي حتى يقرب الفطور عاد نعمرهم باش ما يفزقوش، باش ما يوليوش هابطين بزاف، هما خفافين دغيا كيديروا كيهبطوا. ايوا صافي دابا غادي نبدا نعمرهم بلا كريم باتيسير. هانتوما غندير معلقه صغيره ماشي بزاف على هذا الشكل هكا، كيجيو هكا وغنحطهم. نعاود تانية نوريكم بعدا هكا وصافي. هاد لي بطاطشو كيجيو زوينين فنين حقيقه. ما كاينش شي حاجه زعما، ما كاينش احسن من انك ديري شي حاجه في الدار احسن. هكا الدراري كيحماقوا على هادشي، وكما كتشوفوا جاو على هاد الطريقه زوينين، كيجيو لذاذ وخفافين وبصحه وراحه. وخليكم دابا، يلا باي باي عليكم، سلامه. يلا غزالة ديالي باي باي، ما تنساوش ديروا لي ابوني ولايك.